وفين تعلمتي، بديتي تتعلم العربيه؟ وانا كنت متطوع. عرفتي Peace Corps؟ Yeah, of حياة course. السلام. وانا خدمت في دار الشباب في إيموزار كندر. كان فوقاش؟ 2008 حتى 2010. وتعلمت في الزنقة يعني. تعلمتي الزنقة. كان عندي واحد عائلة مستضيف و درتي في المغرب شويه؟ ماشي شوية، ماشي في الجنوب جنوب. ولكن مشيت للصحراء شوية، واحد جوج مرات. مشيت عند أكادير، غير واحد يومين في أكادير بزاف في الشمال. الشمال، مشيتي لشفشاون؟ شفشاون، yeah. Okay، مزيان، شفشاون تعجبني شفشاون. ومنين جيتي اغلبيه أنت؟ امريكا، انا من مراكش. اه، مراكش، okay. ماشي واحد. خلقت في فاس وكبرت في مراكش. عندي العائله في شفشاون، عندي العائله في طنجه، في الشمال بزاف بلايص، وفي الرباط وفي فاس، مكناس، يعني everywhere. غالبا كنت في فاس، صفرو، مكناس. ناس مزيانين، ياك؟ Yeah. ومشيت عجبتك الماكله تما؟ الماكله؟ او الماكله، عرفتي فاش مشيت عائلتي، امي مغربي، يعني ماما مجوبه اسمها، اعطتني واحده سميتها برما وكسكاس باش ندير الكسكسو. مرة مرة، ماشي كل سمانة، ولكن مرة مرة ندير شي كسكسو. تعلمتي تصاوب لا، كسكسو؟ لا. Wow، I'm very impressed. مرة مرة مسوس شوية في الذوق ديال المغاربة. دابا مثلا في نسيت الكلمه بالعربيه، refugees. لاجئين، لهجة. المهجرين، شنو هي refugees بالعربيه؟ المهم refugees اللي جاو من سوريا كيعرفوا كيفهموك ملي تهضر معاهم بالمغربيه؟ نعم. حيت دابا كتهضرش الفصحى؟ لا. تكلمش الفصحى، مشكل. كنت كندير واحد orientation مع شي ناس من العراق. من العراق. وكن كنعلمهم على، نسيت، على شي حاجه ديال بحال شي. قلت لهم اول حاجه انا جيت من المغرب، ما كنتكلمش الفصحى، غير الدارجه المغربيه. قالوا اه واخا، مفهمين. والبنت قالت امها هادشي ما كنفهمش، كان احسن بانجليزيه. Okey doke. وكلمنا بانجليزيه but Refugees هي اللاجئين، نسيت. لاجئين. لاجئ، refugee. حتى بالدارجه كنقولوا لاجئ، يعني انا كلمه فصحى، فهمتي؟ شكرا على كاع الخدمه اللي كدير. Perfect. هانيه، شكرا اخويا. شكرا على واجب.